نقول ذلك على لسانه وهو يواجه هذه المرأة التي خطف ابنها ذا 23 ربيعا بشظايا آلة قتله. ان شاء الله يوم ما يسجل لك اياه. جيبوا الحجي، جيب الحجي. ليش؟ ليش؟ ولك ليش ولادي راح؟ ليش؟ ليش؟ ليش ما خفت من الله؟ ما خفت من الله؟ ولك يا قايل اريد فلوس انا اعطيك فلوس، يا قايل لي اريد بيتي انا اعطيك بيتي، يا قايل لي اريد ايضا عيوني انا اعطيك عيوني. لك ليش قتلت ولادي؟ ليش؟ ليش؟ ليش خليتني روحي نايمة عليه؟ ليش؟ ما خفت من هذا؟ ولك هذا الله، لك ما عندك مرة يمه، ولك خليتني حسرة في قلبي عليه، ولك حسرة في قلبي والله، لك حسرة عمره 23 سنة، ولك شبيب صغير، ولك والله يخاف من القبر يخاف.